بتبقى حاجات كده اهو في الشغل ديفوهات النار بتفردها عشان ده جلد طبيعي. ايه ده انت بتحرق الشغل؟ فالجلد الطبيعي علاجه في حاجات كتير بتعالج فيه بالنار. حاجات كتير بتعالج فيه بالنار. الفرد دوت الحاجات دي احنا بتبقى معموله كده اهوت، نرجع احنا نفردها بالنار. يعني انا لو عندي حاجه كده جلد طبيعي وعايزه ان انا افردها، لا مش اي حاجه. اعمل كده؟ مش اي حاجه بس حضرتك. دي عشان معمول على قالب، لازم تتكي على قالب، لازم تتكي روح القالب وتدي. لو بره القالب حضرتك ما ينفعش حتى على النار. حاجه تتصب على حاجه لازم تتفرد عليها. بص حضرتك كنت صورتيها قبل ما قبل ما تتحط على النار صح؟ كانت مكرمشه. بص حضرتك كده. دي افاده النار الميه والنار والحاجتين عكس بعض. بس ده استخدام النار عندنا. هناخد الحاجات اللي عندي في البيت الطبيعي جايباها النهارده على البوتاجاز اشوف هيحصل لها ايه. لا مش اي وقت. مش اي وقت حضرتك. دي حاجه كده خلصانه مثلا، خلصانه خالص.